السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد في قناة جينا دي أي واي الأعمال اليدوية. الأتولي نتاع اليوم أوسي سي ان أتولي دو ريسيكلاج اللي غادي نحتاجو فيه الورق نتاع الفوم. هو فيه دوبل فاس، يعني ممكن تخدموا على هاد لافاس هادي اللي ما فيهاش البغيون، ممكن تخدموا أوسي على لافاس اللي فيها البغيون. كوم ماتيير دو باز غادي نحتاجو دو بوتي نتاع لي بواسون غازوز يكونوا بأحجام مختلفة. هذه فيها 2 لتر، لا غراند فيها 2 لتر، ولا بتيت en fin de compte لا موين فيها 1 لتر et demi. غنحتاجو كوتور، سيزو ومقص صغير، بانسو او بيان ماركور، وغادي نحتاجو سكوتش دوبل باس. دونك على بركة الله نبداو لا فيديو نتاعنا. اول حاجه غادي نقوموا بها هو اننا غادي نعلموا لا بوتاي من الفوق هكايا بهذا القياس هذا. من الفوق غادي نعلموها باللصاق، ولا دوزيام اللي غادي تكون في الاسفل غادي نعلموها اوسي في التحت بهذا القياس هذا، يعني ابوبري كاينه واحد 6 سنتيمتر هنايا. من بعد غادي نتقبوا بهذا المقص الصغيور هكا غير باش نديروا لو ديبي. من بعد سي تري فاسيل، غادي تتبعوا غير على هذاك، غادي تتبعوا غير على السكوتش صافي. ممكن تكملوا بالمقاس الكبير، مي انا غادي نفضل انني نخدم بالمقاس الصغير. سي اوبيراسيون ما غاديش تاخذ لكم بزاف ديال الوقت. فوالا دونك حنا غادي نحتاجو هاد الجزء العلوي. بالنسبه لابوتين الثانيه انا ديجا علمت داك البدايه منين غادي نبدا نخدم صافي، وكنبداو كنقطعو. ما تخافوش واخا يجيكم تجيكم هاد الدوره هادي ما مقاداش، من بعد غادي نعطيكم ان استوس باش تجيكم بيان فيني. هادشي بحال الا خرجت لكم ما مقاداش لي كوتي نتاعها بور لي دو بارتي سي بون. دونك هذا هو الشكل اللي غادي نحتاجو. الا ما خرجتش لكم قاده، تو سكو فوز افي بوزوان سو انكم تاخذوا الميكوات وغادي تسخنوها وابخي تحطوها ودوزوها هكا، تسخنيها شويه ودوزوها هكا فيها، ولا ميم شوز غادي ديروها بالنسبه لهذه. بالنسبه لهذا السكوتش هذا بيان سور راه غادي نزولوه باسكو ما غاديش نحتاجو حتى شي حاجه، حنا استعملنا غير باش نحددو به القياسات. ودابا غادي ندوزو للمرحله الاول. حاجه غادي نحتاجوها بالنسبه للكولور، انا اختاريت لو روج لو نوار اي لو فير. غادي نحتاجو هاد الاشكال هادو اللي غادي نقطعوهم، ها هما غادي نقطعو غير الاولى هكا في لو بو دو كارطون. من بعد غادي نلصقوها ندورو عليها بسكوت بالقلم ونقطعوها حتى كنتحصلوا على العدد الكافي اللي غادي يكفينا. غادي نحتاجو هاد لو بو ديال البابي كوم باش ندورو هكا قياس الدوره نتاع لا بوتاي. فوالا دونك غادي نلصقوه هو الاول. صافي وكندوروه على الدوره ديال لا بوتاي وكنجيبوه حتى الجناب هكايا وكنشدو عليه بهذا الشكل. من بعد غادي نبداو نلصقو هاد الاشكال. دونك بالنسبه لاكل سي ميو ديروها غير في الفوق. كنبداو بهذيك الجهه اللي فيها الزديه، دونك غنلصقو لا بروميير كوم سا
فوالا. اي لا دوزيام حاولوا ما تكثروش لاكول. انا بارفا كنكثر لاكول كتخرج هكا كيبان العيب نتاعها. صافي كنبداو كنلصقوا وحده وحده حتى كنكملوا الدوره كامله. من بعد ما كملنا الدوره ديال هذوك الاشكال اللي لصقنا ولصقنا الجزء العلوي على الجزء السفلي، وكما شفتوا معايا قبل راه ديجا فيكسيت هذيك لا باز هكايا بالكارطون باش كومسا تكون واقفه مزيان. غادي ندوزو باش نحضروا الاشكال اللي غادي نزينوا بهم. دونك غادي تقطعوا، غادي ترسموا في شي بو دو كارطون، غادي ترسموا هاد جوج ديال الشكيلات، ومن بعد غادي ترسموهم على الجهه الخلفيه ديال البابي كومي، وغادي نقطعوهم هكايا. انا ديجا وجدتهم، غير بغيت نوريكم الطريقه بحال هكا. سينو الا ما بغيتوش تقدروا تزينوا بورود وحدين اخرين الا كانوا متوفرين عندكم من دوك اللي جاهزين. فوالا لو بروميير، الدوزيام، فوالا. من بعد غادي نحاولوا باش نقطعوهم كومسا، غير هو ما تمشيوش حتى للمنتصف. فوالا سي بون بهذا الشكل هذا. نتمنى انه يكون واضح. ابخي غادي نقبطوا ميكوات تكون بطبيعه الحال سخونه، وغادي نحطو على الجهه اللي ما فيهاش البغيون، غادي نحطها جوست ان بيتي ميمو هكا، غير كتبدا كتبان لكم تنفخات صافي. وكنزولوها، كتقبطوا اي حاجه دائريه اللي فيها هذا الشكل هذا. انا خدمت هنايا بالبانسو، وكتحاولوا ديروا ليها هكا باش تقبط داك الشكل. فوالا
on va faire la même chose في ديك الصغيره. et on va faire la même chose باش هكذا كنتحصلوا على هذا الشكل يكون شويه بومبي. ابري غادي نلصقوا هذاك داك لي بروميي بيتال غادي نلصقوهم على التاليين هكذا. فوالا غادي ناخذ واحد لو بو دو بابي غومي هكايا تقريبا واحد 7 سنتيمتر و 1 سنتيمتر في العرض ديالو، وغادي كنبداو كنقطعوه بهذه الطريقه هذه. متمشيوش حتى لافان ديال لو بابي سينو غادي يخسر ليكم جوست كيلكو مليمتر، واحد جوج ولا ثلاثه نتاع لي مليمتر. فوالا من بعد غادي نديرو لاكول في لو بو ديال هذاك الطرف، خليوها واحد شويه حتى تبرد. صافي وكتبداو تروليوها، ما ديروش فيها لاكول كلها، غير هذاك هذيك الطرف التحتاني جوست شويه. باش كتكونوا تروليوها حاولوا باش تزيروها باش ما تفسحش من بعد. فوالا صافي فاش كتبان لكم قبطات راسها كتبقى تضغطوا عليها مزيان باش ما تفسحش. ملي كتبان لكم قبطات راسها كنشدوها كنبدا كنفتحوها هكايا شويه، وابخي غادي نديرو لاكول في لافان ديالها وكنلصقوها في لو سونتر ديال الفلور. فوالا انا ديجا وجدت شكيلات وحدين اخرين على حسب لو تيم اللي غادي نمشي به. نتوما كيبقى لكم الاختيار، الا اختاريتو الوان اخرين ممكن تبدلوا بطبيعه الحال لا كولور على حسب البابي ولا حسب حتى لو شوا نتاعكم، ولا على حسب لي كولور اللي عندكم في لا شومبر نتاع الوليدات ديالكم. باسكو هاد لاتولي هذا غادي يصلح باش تحطوه في لا شومبر نتاع الوليدات. دونك ليطاب الماجيه هو اننا غادي نقطعوا دي بو دو بابي بهاد القياسات هادو. ها هما كتشوفوا فيهم عندي غادي يكونوا 4، جوج بنفس القياس وجوج الاخرين بنفس بقياس واحد اخر، وغادي ناخذ وحدين قصر منهم شي شويه. الا تبعتوا معايا المراحل غادي تشوفوهم واش غادي يصلحوا. وبنفس الطريقه غادي ناخذ واحد القياسات وحدين اخرين ديال تقريبا واحد نصف سنتيمتر. دونك تبعوا معايا غير المراحل وغادي تشوفوا.
هاد الشرائط هادو الرقاق غادي نحاولوا نخدموا بهم لا فورم ديال لابورت ديال الباب. من بعد جوست اكوتي ما تبعدوش بزاف غادي نخدموا لا فينيتر. دونك هادوك لي 4 بارتي. فوالا انا جي في ان بتيت ايرور. نورمالمون هادي خصها تكون في لو فون. بالنسبه لاكل سي با لا بين باش تكثروا لاكل، حيت الا مشيتو كثرتوها غادي تخرج وغادي تخسر لكم لا فورم. جوست القياس هكا باش ما تكونش شايطه. انا واخا قطعت الاجزاء في الاول، ولكن باغ لا سويت فاش كنشوف الحساب لقيت كاينين كيلكو مليمتر زايدين، داكشي علاش قصيتهم. سي بون. دونك بور لا فنتر سي بون، سي ديجا في. دونك غادي نجيو جوست هنايا فوق لا بورت، وغادي نبداو نلصقو هادوك لي فلور ديالنا. وما كايناش شي طريقه هكايا باش تلصقو، يعني تيبقى داكشي اختياري، تيبقى على حساب الكو ديالكم وعلى حساب حتى لي شوان تاع لي كولور اللي عندكم. هنا غادي تاخدوا واحد لي 3 بو دو بابي هكايا، جوست 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر حتى 1 سنتيمتر et demi، وغادي نلصقوهم هنايا جوست à côté de la porte. Voilà, de cette façon. نتوما الا بغيتو تزيدو هاد لي بيتي بو تكثروا منهم يا با بروبليم.
هاد لي بوتي بابيون راه تقدروا تصاوبوه، سي فاسيل، كتقطعوه مباشره، كترسموا هاد لو كور ديالها وهاد الودينات، وابخي كترسموا غادي تطويو على جوج وترسموا سو فورم دو كور، غير ما يكونش بوينتو في الفون، ومن بعد كتزيدوا هاد لي بو هاد الصفر هادو الكحل. ممكن هاد لاتولي ممكن تخدموه مع لي زونفون تاعكم. Voilà. Donc, il reste juste un petit truc. Je vais essayer باش نرسم واحد le petit cœur. Comme touche finale pour la porte. Voilà, et on va la coller. Et voilà le résultat final. إلا بغيتو تزيدو كيلك بيتال هكايا اونفير ممكن تزيدوهم، يعني كيبقى لو شوا نتاعكم. لا فيديو نتاع اليوم شافت على النهايه ديالها، كنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم بيان سور ما تنساوش الضغط على زر اللايك وتخليو لي تعليق، باسكو فريمون لي كومونتير ديالكم كيفرحوني وسما في بليزير باش نجاوب عليهم. الا عندكم شي تساؤلات وحدين اخرين على شي حاجه غفلتها ما قلتهاش لكم في لا فيديو، ممكن تخليوها لي، وغادي نخلي لكم بيان سور لي فوتو في لا فان ديال لا فيديو. دونك ما تنساوش الاشتراك في القناه الا كنتو اول مره كتشوفوها، واترككم في رعايه الله وحفظه، والى فيديو قادم باذن الله.